السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ طبعا وياكم يحيى. طبعا اليوم مثل ما شفتوا عنوان الفيديو انه لقيت بزازين انا مذابتها تكرمون بالزبالة. هذين هنا مو خطية، تعالوا شوفون شباب، شوفون، وهذين هن البزازين شباب، خطية. شوفوا شلون يلهثن. هسه ماخذين منهم، مو خطية، ماخذين منهم هين ويردون يذبوهن، ما ادري يعني. هسه شباب اذا متصل واضح، هسه شباب نشربهن حليب ونرجع لكم. وقف وقف وقف، ولا شربك حليب. طبعا شوفوا شباب، ولكم شباب انا اتدمر. تعال هيج. طبعا شباب بعد شوية، طبعا شباب بعد شوية ونعطيهم همين حليب ونشربهم ماي، لأن شباب الجو كلش حار. شوف شباب هنا وحارة كلش. لا نعود، خلينا هنا على وصلة. هسه ننتظر أمهم ونرجع لكم. طبعا شباب لحد الآن ما جاي هذا أمهم، تعذرونه. هسه صوت أذان، ما أعتقد ما جاي تسمعون صوتي. أقول لكم شباب اللي شو يشجعون، ريال مدريد يا برشلونة؟ أني أقول لكم ريال مدريد. الكل يخلي لايك، الريال يخلي لايك، والبرشلوني يخلي لايك، والريال يخلي لايك واشتراك مع الشباب. وشباب هنا أنا راح نوقف الفيديو، إذا تبون نسوي لكم جزء ثاني خلونا لايك واشتركوا بالقناة، وصلتوا هاي السلسلة 50 لايك. وشباب وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى يا رب عجبكم. إذا عجبكم الفيديو خلونا لايك واشتركوا بالقناة، ومع السلامة.